أيها الفرنسيون، أيها الفرنسيات، أيها المواطنين الأعزاء، منذ بداية هذه الجائحة أود أن أخاطبكم مباشرة بعد أن تنقلت كثيرا وبعد أن قابلتكم في كل مناطق فرنسا وبعد أن استشرت الكثيرين. أين نحن الآن في هذه الحرب ضد الجائحة؟ بفضل الالتزام الاستثنائي للعاملين في قطاع الصحة وبفضل حسكم المدني تمكنا من التحكم في هذا الوباء والعيش من جديد. إن الجهود التي بذلناها إعادة الفتح التدريجي نجحت، وذلك منذ شهر مايو. كذلك عملية التلقيح الاستثنائية، هذا جميعنا أتاح الوصول إلى نتائج إيجابية. وخلال هذه الأسابيع الأخيرة انتقلنا إلى أقل من 2000 حالة إصابة مقارنة ب35,000 في البداية. الدخول إلى المستشفيات وعدد الوفيات بلغ أدنى مستوياته منذ أكثر من سنة. وهنا أنا أود أن أشيد بالضحايا وبأقاربهم وعائلاتهم. إن الحياة بالرغم من كل شيء استمرت خلال هذه الأشهر الصعبة لأننا قمنا بتنظيم أنفسنا جماعيا. إذا طلبنا الكثير من المدرسين والآباء للتكيف وغلق المدارس والصفوف، طلبنا كثيرا كذلك من الطلبة، وفرنسا حافظت على التعليم خلال هذه الجائحة بالرغم من كل شيء. أسبوعان من الغلق في مدارسنا منذ شهر مارس آذار 2020. في الولايات المتحدة الأمريكية المدارس أغلقت لمدة 65 أسبوعا و30 أسبوعا في ألمانيا. اليوم الدروس بدأت حضوريا في بعض المدارس، وبإمكاننا أن نكون فخورين بهذا الخيار. هذا الخيار الجماعي، خيار الأمة. لقد بذلنا ما في وسعنا من أجل أطفالنا ومن أجل شبابنا. هذا الصيف وخلال الدخول المدرسي سنكثف من هذه الجهود من أجل تعزيز المساعدات التي نقدمها إلى الطلبة. على الصعيد الاقتصادي، وهذا ما التزمت به منذ شهر مارس 2020 وما أتاح لنا الحفاظ على مؤسساتنا وعلى وظائف العمل وعلى القدرة الشرائية لعدد كبير من الفرنسيين. إن النمو من شأنه أن يبلغ 6% في عام 2021 بين أكبر الاقتصادات في أوروبا. فرنسا للمرة الثانية كانت البلد الثاني الأكثر استقطابا في أوروبا، والوظائف والعمل كذلك تم المحافظة عليها. في عام 2020 جائحة كوفيد-19 قضت على أكثر من 30,000 منصب شغل، ومنذ بداية السنة قمنا بخلق أكثر من 187,000 وظيفة، كما أن العقود ذات المدة غير المحدودة بلغت أعدادا كبيرة. قطاعات مثل الثقافة والسياحة والمطاعم هي القطاعات التي عانت الأكثر، وقد تم تقديم مساعدات خاصة من أجل الحيلولة دون كارثة اقتصادية وتحقيق الانتعاش. سنبقى على هذا الصدد حتى نساعد كل من عانى من جراء هذه الجائحة. العاملون في المؤسسات الذين عانوا، والأعمال الحرة، والطلبة والذين عانوا من الفقر. اليوم أود أن أقول لكم بأننا جماعيا نبحث عن تحقيق التوازن بين الحماية والحرية. في بداية هذه السنة هذا ما حاولنا القيام به، الحفاظ على الأرواح دون غلق البلد. قمنا بالتحكم في الوضع، وهذا كان ثمرة جهودنا وخياراتنا. هذه الخيارات وهذه النتائج تساعدنا على مواجهة الصعوبات القادمة بكل حزم. وخلال هذا الوقت الذي أحدثكم فيه فإن الوباء يزداد بكثرة في كافة المناطق. الفيروس لا يزال موجودا، هذا الوضع سيبقى قائما. إن المتحورة دلتا أفضت إلى زيادة في عدد الإصابات في كافة أنحاء العالم، لأن هذه المتحورة 3 مرات تنتقل أكثر 3 مرات مقارنة بالمتحورة ألفا. وتم
في هولندا وفي البرتغال وفي إسبانيا اتخاذ إجراءات جديدة. في آسيا كذلك تم فرض الحجر الصحي، وحتى اليابان الذي هو بصدد تنظيم الألعاب الأولمبية فلن يكون هناك أي متفرجين. هنا في فرنسا الوضع متحكم فيه لغاية الآن، وإذا لم نتحرك الآن فإن عدد الإصابات سيزداد، وسيفضي ذلك لا محالة إلى زيادة عدد المرضى في المستشفيات. وفي هذا السياق يجب علينا أن نبذل ما في وسعنا، ولا سيما التلقيح يحمينا من هذه المتحورة دلتا، وهو يقسم 12 مرة من انتقال هذا الفيروس ومن الحالات الصعبة التي تفضي إليها الجائحة. فالتطعيم سيساعد في القضاء على الفيروس وتفادي زيادة عدد المرضى في المستشفيات. هذا كذلك سيفضي إلى تفادي أي متحورات جديدة قد تكون أكثر خطورة، ولذلك فالوقت يداهمنا. يجب حشد الجميع من أجل التلقيح. تلقيح أكبر عدد من الأشخاص في كل المناطق وفي كل وقت. نحن أمة كبيرة، أمة النور، أمة العلوم، أمة لوي باستور. العلوم تتيح لنا حماية أنفسنا، ولذلك يجب أن نستخدم العلوم بثقة. من أجل حمايتنا ومن أجل تحقيق وحدتنا يجب علينا أن نلقح كافة الفرنسيين، لأنه السبيل الوحيد للعودة إلى حياة طبيعية. في مرحلة أولى بالنسبة للعاملين في القطاع الصحي في كافة المستشفيات وفي كافة المؤسسات، وحتى المتطوعين الذين يعملون مع الأشخاص المسنين حتى في البيوت، فإن التلقيح سيكون إلزاميا منذ الآن. أنا أعي جيدا ما أطلبه منكم، وأنا أعرف بأنكم مستعدون لعقد هذا الالتزام لأنه واجبكم. بالنسبة لكل مواطنينا المعنيين وإلى غاية 15 من سبتمبر بإمكانهم إذن الحصول على التلقيح. يجب أن نبدأ الآن. انطلاقا من 15 من سبتمبر سيتم فرض عقوبات لمن لا يحترم ذلك. بالنسبة للفرنسيين والفرنسيات الآخرين الذين لم يتلقوا أي جرعة من اللقاح وحسب تطور الوضع، فإن مسألة التلقيح الإلزامي ستفرض نفسها. أنا أضع ثقتي فيكم وأدعو كافة المواطنين الذين لم يتلقوا اللقاح إلى القيام بذلك بكل سرعة. 9 مليون جرعة تنتظركم لم يتم تقديمها بعد، وبإمكاننا أن نواصل هذا. بإمكانكم الحصول على التلقيح حتى بدون موعد. إنها الطريقة الوحيدة لحماية أنفسكم وحماية الآخرين. إنها مسؤولية فردية وحس مدني وجماعي، وهذا ما يتوقف عليه كذلك وما تتوقف عليه حرياتنا أيضا. هنا كل المواطنين الذين تبلغ أعمارهم أكثر من 60 سنة والذين يعانون من السمنة والذين لم يتلقوا بعد اللقاح، أنتم من تتعرضون للخطر الكبير، ولذلك أدعوكم. وخلال كافة الصيف سنعمل مع أطبائنا والصيادلة والجمعيات التي أحيي التزامها، وسنعمل إذن على تلقيح كل من هم بعيدون عن الصحة. بالنسبة للطلبة فإن حملات تلقيح سيتم القيام بها في المدارس مباشرة، وكذلك فكل من تلقى اللقاح في وقت مبكر من هذه السنة أود أن أطمئنهم، فسيتم تقديم جرعات إضافية، أي جرعة ثالثة بالاستناد إلى الشروط المعمول بها، وذلك منذ الأيام الأولى من شهر سبتمبر من أجل
تعزيز حمايتكم من الفيروس. ولكن بالرغم من كل هذا أطلب منكم جميعا توخي الحذر واحترام التباعد الاجتماعي والإجراءات التي تم اتخاذها ضد الفيروس. إضافة إلى ذلك سنتخذ إجراءات جديدة للحد من هذا الفيروس، لأن نسبة التلقيح ليست كافية بعد، والمستشفيات تعاني من ضغط كبير، ولذلك فإن حالة الطوارئ الصحية سيتم إعلانها بالنسبة إلى مارتينيك ولاريونيون، وسيتم فرض الحجر الصحي في باقي المناطق في فرنسا باستثناء المناطق التي لا تبلغ فيها نسبة الفيروس 200، فإن الإجراءات ستكون أيسر. في كافة المناطق سنتخذ الإجراءات نفسها، وندعوكم إلى احترام الإجراءات. انطلاقا من هذا الأسبوع فإن المراقبة في الحدود سيتم تعزيزها بالنسبة للأجانب القادمين من بلدان أخرى، ولا سيما من لم يتلقوا اللقاح 21 من يوليو، فإن الشهادة الصحية يتم العمل بها في كافة المؤسسات الثقافية. وبالنسبة لكل من تبلغ أعمارهم 12 سنة فما فوق يجب عليهم الحصول على شهادة تلقيح أو اختبار سلبي للفيروس. بالإمكان إذن استخدام شهادة التلقيح التي يتم منحها بعد الحصول على الجرعتين. وانطلاقا من شهر أغسطس، من بداية شهر أغسطس، فإن الشهادة الصحية سيتم العمل بها في المقاهي، المطاعم، في المناطق أو في المستشفيات، وفي كافة المؤسسات الصحية والطائرات والقطارات والحافلات في رحلات السفر الطويلة. كل من حصل على التلقيح ومن لديه اختبار سلبي بإمكانه الدخول إلى هذه المناطق، سواء كان يعمل في تلك المؤسسات أم يزورها فقط. وسنقوم بتوسيع نطاق هذه الشهادة الصحية فيما بعد على قطاع أخرى. اختبارات PCR ستصبح مدفوعة الثمن، ومن أجل القيام بكل هذا فسأعقد جلسة استثنائية للبرلمان انطلاقا من 21 من يوليو للنظر في مشروع قرار أو مشروع قانون في هذا الصدد. التلقيح ليس إجباريا على الجميع لحد الآن، ولكن الشهادة الصحية سيتم توسيعها حتى ندفع الكثيرين منكم للذهاب لمراكز التلقيح. سنواصل العمل على الحلولة دون ظهور متحورات أخرى أخطر من متحورة دلتا، وذلك من خلال مشروع كبير هو تلقيح العالم بأسره. فرنسا منذ شهر مارس 2020 أطلقت مبادرة من خلال برنامج أكت 1 من أجل إنتاج التلقيح واللقاحات وتوزيعها على البلدان الفقيرة. قمنا بمنح 2,000,000 جرعة، وبحلول نهاية السنة سننتج 10,000,000 من الجرعات. سنحشد كافة الشركاء من أجل إنتاج المزيد من الجرعات ومساعدة البلدان الفقيرة، لا سيما في منطقة البلقان، أفريقيا، وفي الشرق الأدنى والأوسط. العديد من البلدان اليوم تعاني، وسنقوم بتعزيز المساعدة التي نقدمها. وهنا أود أن أشير إلى تونس على وجه الخصوص. كما قلته السنة الماضية، يجب علينا أن نعيش مع هذا الفيروس، وهذا سيكون خلال عام 2021 وربما خلال العديد من أشهر خلال عام 2022. الأسابيع المقبلة ستكون أسابيعا لحشد الجهود من أجل إنعاش الاقتصاد والحيلولة دون انتشار هذا الفيروس. هذا الصيف كذلك سيكون صيف الإنعاش، وهذا ما رأيته خلال مبادلاتي معكم في فرنسا. برنامج الإنعاش تتسارع وثيرته ويتيح من خلال البرنامج الأوروبي حشد أكثر من 40 مليار يورو. يجب علينا أن نبذل
ما في وسعنا من جهود من أجل تسريع وتيرة الإنعاش الاقتصادي حتى يتسنى لنا الحيلولة دون أو مواصلة محاربة التغير المناخي وتخفيض الانبعاثات في كافة القطاعات الاقتصادية. الحكومة ستضمن خلال هذا الصيف تنفيذ الاستثمارات، كما أننا سنبذل ما في وسعنا من أجل رفع القيود على القطاعات التي تعاني من ضغط كبير، ولا سيما نقص المواد الأولية سواء الخشب، الفولاذ أو شبه الناقلات، وهذا ما أدى إلى تزايد كلفة الكثير من المشاريع. كذلك نقص العمالة. حسب بنك فرنسا فإن شركة من أصل 2 يتعذر عليها اليوم الحصول على اليد العاملة. سنعمل معا من أجل حشد الجميع والعمل معا. هذه أولويتنا خلال هذا الصيف وخلال الخريف كذلك، أي العودة إلى نسب العمالة التي شهدناها قبل الجائحة. إذن التلقيح إنعاش الاقتصاد سيتيحان لنا في شهر سبتمبر أو انطلاقا من شهر سبتمبر التحضير للمستقبل. نحاول قدر الإمكان اتخاذ القرارات اللازمة، وهنا أود أن أشارككم بعض الأفكار. أولاً، ضرورة تقليص التبعية للخارج، لا سيما فيما يتعلق ببعض السلع والخدمات، والعودة إلى استقلالية أوروبية وفرنسية، لأننا عشنا خلال هذه الجائحة عواقب التبعية. بفضل الجهود التي تبذل منذ شهر سبتمبر 2017 فإن الإنتاج في البلد يتحسن، على غرار الباراسيتامول مثلا الذي أعيد توطينه هنا في فرنسا. مصنع كذلك سيتم فتح العديد من المصانع كذلك هنا في فرنسا، ولا سيما في قطاع السيارات. قمت كذلك بإطلاق مشروع استثمار قيمته 7 ملايير يورو في مجال الصحة والبحث هنا في فرنسا. منذ 2 نحن الأمة الأوروبية الأولى في مجال الرقمنة، ولذلك يجب علينا أن نواصل الاستثمار وتشجيع هذه المبادرات التي خلقت الكثير من مناصب العمل. يجب علينا إذن أن نقوم بتمديد هذه الحركية، أن نقوم بتعزيز الابتكار والبحوث وتعزيز قطاع الصناعة والزراعة، أن نقوم بإيجاد توازن بين النمو وبين المناخ. على الصعيد الوطني فإن الضرائب المفروضة على الإنتاج والشركات ستتراجع، وهذا سيساهم في تحسين وتيرة هذا العمل الذي نطلع به. في إطار الرئاسة الفرنسية في المفوضية الأوروبية فإننا سنقوم باعتماد جدول عمل مشترك في مجال الصناعة والتكنولوجيا. وبعد العمل والإجراءات والمشاورات التي يتم النظر فيها اليوم، هدفنا سيكون بناء فرنسا بحلول عام 2030 وجعل فرنسا بلداً تنافسياً في العديد من القطاعات على غرار التكنولوجيا. خلال هذه الجائحة رأينا قوة نموذجنا الاجتماعي الذي وفر الحماية للعمالة، للشركات، للثقافة والقطاعات الأخرى، كما أنه قام بحماية قدرتنا الشرائية، ويجب علينا أن نحافظ عليه. هذا النموذج الاجتماعي يستند إلى أساس هو العمل. دون العمل ليس هناك إنتاج، دون عمل ودون إنتاج ليس هناك تمويل لقطاع الصحة وللبطالة وللمعاشات. ومن ثم فإن الأولوية للخروج من هذه الأزمة ستبقى نفسها، أي
العمل، ولذلك سنواصل الاستثمار في التدريب على مدى الحياة انطلاقا من الدخول المدرسي لهذه السنة. وقد طلبت من الحكومة إطلاق برنامج شامل للتدريب وإعادة التأهيل للبطالين، ولذلك فإن هذه الإصلاحات ستدخل حيز النفاذ انطلاقا من شهر أكتوبر. في فرنسا يجب علينا أن نتقاضى راتبا يكون راتبا أحسن من ما يتقاضاه البطال. الإصلاحات في ما يتعلق بالمعاشات أيضا. هنا أيضا أنا أعرف بأن هناك العديد من الأنظمة، 24 نظاما جميعها تفضي إلى أوجه عدم مساواة، وهنا يجب تحقيق المزيد من الإنصاف، ومن ثم فسيتم حذف الأنظمة الاجتماعية التي يعتبر عددها كبيرا للغاية. ويجب علينا كذلك أن نأخذ في الاعتبار الصعوبات التي نواجهها، ولذلك فسنقوم بإطلاق هذا البرنامج على مدى سنوات. ومن ثم فإن سن التقاعد يجب تأخيره. المعاشات يجب كذلك أن تتجاوز 1000 يورو في السنة حتى تتيح للجميع العيش بكل كرامة. ويجب إذن علينا أن نغير من نظام المعاشات. أنا أستمع إلى الجدل القائم حالياً، وطلبت من حكومة جون كاستكس العمل مع الشركاء الاجتماعيين العمل على هذا الموضوع، ولن تطبق هذه الإصلاحات قبل التحكم تماما في هذه الجائحة. ثالثا، هذه الأمة أمتنا يجب عليها أن تراعي كل من عانى الأمرين من هذه الجائحة، الشباب أولا والمسنون أيضا. بالنسبة للشباب يجب علينا أن نواصل الاستثمار في الطفولة المبكرة، التعليم والتعليم، وهذا يجب أن يكون أولوية لدى الخروج من هذه الجائحة. بالنسبة للطلبة والعاملين من الشباب والعاملين الذين لم يحظوا بما يكفي من التدريب، قمنا بوضع منصة شاب وحل، وسنواصل العمل على هذه المنصة حتى نتيح توفير العقود للشباب، عقود التدريب. ومن أجل إذن مواصلة هذه الحركية سأوفر للشباب العاطلين عن العمل والذين لم يتحصلوا على التدريب إذن مساعدات. ذوو الاحتياجات الخاصة كذلك عانوا الكثير خلال هذه الجائحة، ولذلك فسنقوم بتعزيز المساعدات المقدمة لهذه الفئة. سنرافق الشباب إذن والمسنين أيضا. هذا هو الالتزام الجديد الذي يجب أن نقطعه لأمتنا، وكل هذا سيكون من خلال التمويل، ليس من خلال زيادة الضرائب. الضرائب المفروضة على السكن سيتم تخفيضها، الضرائب كذلك سيتم تخفيضها، وهذا يمثل مبلغ 170 يورو بالنسبة إلى كل عامل. هذا بالنسبة إلينا أولوية، ولن نتراجع عن هذا القرار الذي اتخذناه. لن نقوم بتمويل كل هذه المشاريع كذلك من خلال الدين، فالشباب أمامهم الدين المناخي والإيكولوجي، ولذلك يجب علينا مواصلة العمل. يجب علينا أن نستثمر، أن نبتكر، أن نحسن من النمو، وأن نواصل
إصلاح الحكومة من خلال الإصلاحات التي قمنا بها، وكذلك تبسيط في كافة القطاعات من تدخل الدولة. يجب علينا أن نغير من الوضع القائم، وبكل هذا بإمكاننا أن نتحكم من جديد في مصيرنا كأمة، وأن نتحكم من جديد في حياتنا كمواطنين. إن هذه هي رغبة فرنسا، التحكم في مصيرنا من جديد، وأن نضمن لكل شخص التحكم في مصيره العائلي والمدني والمهني. هذه الأسئلة جميعها ستجد إجابات لها خلال الأشهر المقبلة، ولقد استمعت كثيرا إلى تصاعد العنف ولا سيما ضد المرأة وعدم احترام قوات الأمن. استمعت لكل هذا، للغياب خلال الانتخابات، وهذا جميعه يطرح العديد من الأسئلة. يجب علينا أن نواصل الجهود التي نبذلها وأن نقوم بتجديد نموذج بلدنا. الأمور في العالم كذلك تتغير من خلال المبادرات التي تساندها فرنسا، وخلال هذه الأيام الأولى من الصيف فإن المجتمع الدولي قرر فرض ضرائب على الشركات المتعددة الجنسيات، وفرنسا عملت جاهدة في هذا الصدد. أيها المواطنون والمواطنات، إن هذا الصيف سيكون صيف الصداقة وصيف العائلة، ولكن يجب عليكم أن تتوخوا اليقظة. سيكون هذا الصيف كذلك صيف اليقظة وصيف التلقيح والقضاء على الجائحة. أنا أعول عليكم لنبقى جميعنا متحدين ولنبني بلداً مستقلاً، بلداً جديداً بإمكانه اتخاذ القرارات المناسبة، بلد تنافسي يزخر بإمكانات الشباب، بلد متحد ومتضامن ومسؤول في السراء وفي الضراء. تحيا الجمهورية وتحيا فرنسا.